نقاط بيضاء لها علاقة بطقس قديم، ولهب أسود ليس كأي لهب، شعلة أبدية لا تنطفئ، ودورها الحاسم الذي سيحدد الفائز في الحرب الأخيرة. فهل حان وقت عودة تعبان اللهب المستعر؟ وهل ما نراه مجرد اقتباس من يويو هاكوشو أم شيء أعمق بكثير؟ كل هذا ليس صدفة، تفاصيل صغيرة لكنها مترابطة، خيط يقود إلى خيط وصورة بدأت تتشكل. في الفيديو السابق تحدثنا عن عين حورس وعين راع وعلاقة عين حورس بالقمر وإيموساما، وعين راع بالشمس ولوف، لكننا لم نتحدث عن النقاط البيضاء على جسد إيموساما والتي تحمل الكثير والكثير من المعاني والرمزية. فقبل أيام نزلت هذه التغريدة والتي تحدث عنها الكثيرون، لكنهم لم يذكروني للأسف، وقد طرحت فيها اقتباس أوضا للنقاط البيضاء في جسد إيموساما. وللتذكير فقط، فنحن مسلمون ولا علاقة لنا هذه الأفكار والمعتقدات، لكن كتاب القصص اليابانية مطلعون على هذه الثقافات ومنها يستلهمون أفكارهم وقوى شخصياتهم. عموما النقاط البيضاء على جسد إيمو مقتبسة من ديانة إفريقية تدعى البوري. البوري هو نظام روحي تقليدي عند شعب الهوسا في غرب إفريقيا، وخصوصا في بلدان النيجر ونيجيريا، وإن بحثت قليلا فقد تجد أنهم كانوا في السودان وعدة بلدان أخرى قبل أن يدخل عليهم المسلمون. ولكننا يا أصدقاء هنا نتحدث عن الهوسا والذين كانوا يسكنون في نيجيريا والنيجر. يقال أن شعب الهوسا كان يقوم بطقس لاستحضار الأرواح ودخولها في جسد الإنسان، ففي معتقداتهم الجسد مجرد وعاء والروح كيان مستقل. وهذا قد يعطينا تلميحا من أوضا على أن جسد إيموساما أحد الملوك العشرين الذين أسسوا حكومة العالم ما هو إلا وعاء للشيطان الحقيقي مو، لأنه في معتقدات الهوسا كانوا يعتقدون أن كيانات كبرى تأتي وتحتل الجسد. وقد تحدثنا عن هذه النظرية قبل سنة في هذا المقطع، وأعد دمجه مع نظرية عين حورس في المقطع الأخير. لكن الصادم بالنسبة لي يا أصدقاء أن طقس البوري تستعمل فيه موسيقى والرقص، وهذا ما يفسر نوعا ما رقص الأشجار والمباني بجانب إيمو وعودتها لطبيعتها عندما يبتعد عنه، لأن طقس البوري يحتاج موسيقى ورقص للاستمرار، أي أن جسد مو أو الوعاء يحتاج أن يبقى الطقس شغال لا يتوقف، وهذا لكي لا يتوقف التلبس. ولما لا يكون هذا الطقس أو طقس الرقص يساعد إيمو على البقاء أكبر فترة ممكنة في هذا الجسد. في الفصل الأخير شاهدنا إيمو يستخدم اللهب الأسود أومن، نار سوداء شيطاني يستخدمها إيمو بفضل هذا الخط الأبيض الذي ينقل اللهب الأسود من مكان لمكان في جسده، مثل ما حصل مع زورو وحتى سانجي، أي أن هذا الخط يمتد عبر الجسم حيث يمثل القناة التي تسهل مرور اللهب من مكان لمكان آخر، أي من مكان في الجسد إلى مكان آخر. فكما رأينا في هذا المشهد خرج اللهب من المكان الموجود فيه الخط عند اليد، وعندما قاتل إيموساما سانجي كان اللهب في القدم، وفي مشهد آخر رأينا أن اللهب خرج من السلاح. وهذا يقودنا للجزئية الأخرى، حيث أنه قد يكون أودا اقتبس اللهب الشيطاني أي اللهب الأسود من عمل توغاشي السابق يويو هاكوشو، وقد كان حساب تشافي هو أول من طرح هذه الفكرة. وإليكم المشهد. Once I release it, I have no say. في الفيديو نرى الشخصية من العمل لديها القدرة على استعمال لهب أسود يطلق عليه تنين اللهب المظلم، والصادم بالنسبة لي في القدرة أنه يجسد تعبانا كبير، مما جعلني أعود للنظرية التي طرحتها في حسابي على تويتر. وهناك تبقى بعض الأفكار إلى حين وصول لربط جميل لصنع مقطع، وهذا ما حصل الآن. في هذه التغريدة تحدثت عن السلاح الذي يحمله إيموساما والذي يشبه التعبان في هذه الجزئية، وكانت الفكرة في الماضي أن تعبان اللهب المستعر هو السلاح الذي في يد إيمو، ولهذا أظهر لنا أودا في بداية الأرض أن شامروك سيفه يمتلك فاكهة، ومن هناك بدأت النظرية. وإن كنت متابعا لهذه القناة فقد سبق وتحدثنا في فيديو عن إيموساما عن عدة أمور، واستنتجنا أن هناك نوعين من التنانين، نوع يشبه التعابين ونوع مجنح مثل الذي ظهر في بانكازر. في ذلك الفيديو ربطنا التعبان بإلباف والتنين
لإيموساما، وهذا لأنها استطاعت أكل نار سابو وكأن شيئا لم يكن، ولهذا قلنا عنها أنها تمتلك فاكهة تنين أو قدرة تنين. لكن بعد كشف نيدهوغ اتضح العكس تماما، وأن الثعبان الذي ظهر في جدارية هارلي في صف العدو أي إيموساما واقتباس يويو هاكوشو ليس الدليل الوحيد في القصة. فمثلا قصر أراباستا ظهر فيه الشيطان وكذلك ظهر فيه الثعبان. وإن تذكرتم كذلك في مقطع إيموساما تحدثنا عن نجم الشمال في الماضي، أي قبل ما يكون بولاريس هو نجم الشمال، وقد استنتجنا هذا من موقع الماريجوا وكذلك من العرش الفارغ الذي يجلس عليه إيموساما، حيث تشير هذه الجزئية إلى نجم الشمال. فإن تذكرتم كذلك أن نجم الشمال في القديم لم يكن بولاريس الحالي بل كان توبان والموجود في كوكبة دراكو. وإن ذهبنا إلى التصوير الصيني لهذه الكوكبة فسنرى أنها ثعبان. وبربط هذا مع نص هارلي فهذا أكبر دليل على ذلك. غضب حاكم الأرض ورفقة ثعبان اللهب المستعر أغرق العالم في فناء وظلام. ولكي أصدمكم أكثر فغلاف الفصل 446 لمح لأن إيمو تمتلك الثعبان. ففي هذا الغلاف نرى طاقم قبعة القش بلباس الفايكنج، درع فرانكي فيه الثعبان، وخوذة أوسوب ثعبان، وحزام لوفي فيه ثعبان. ولكي تعرف وتتأكد أن أوضا في هذا الغلاف يلمح لإلباف وإيموساما فها هي هنا رقعة الدوميريفيرسي. وبالعودة ليويو هاكوشو والاقتباس، فماذا لو أن إيموساما لا يخفي عينه اليسرى بل يخفي كذلك عينه الثالثة؟ ولن نتحدث كثيرا عن العين الثالثة والشياطين وما إلى ذلك. فإن كان لديه عين ثالثة ألا ينتمي إلى عرق بودينغ؟ وكما نرى ينتمي أيضا لعرق اللوناريين. ففي ماذا تفكر يا أودا؟ أليس هذا فرانكنشتاين؟ ومن تابع مسلسل فرانكنشتاين سيعلم بذلك، أي أن جسد إيموساما الحالي مركب بعدة أجساد أعراق أخرى، ومن ضمنهم إيموساما بالطبع مؤسس حكومة العالم. وهذا قد يعزز أيضا النظرية التي تقول أن إيموساما يحتاج لجسد فيفي، وهذا ليعوض جسد ليلي والتي لم يستطع أبدا أن يحصل عليها. وبالحديث عما يريده إيموساما فلربما تكون المادر فليم وسيلة إيمو لتعزيز لهبه الأسود حينما يقاتل لوفي مثل الجدارية. فالمادر فليم ربما ستكون وقود لتقوية لهبه الأسود والوصول لشكله الكامل مثل الجدارية. وإن كنت من الناس الذين لا يزالون يظنون أن هذا الجانب من الجدارية هو للعالم الثاني أو الأول فهذه طامة كبرى، لأن الجدارية وجمالها ألهتك عن أهم شيء قيل قبل رؤيتنا لها، ألا وهو كلام ريبلي مع فرانكي. فمن هذا الكلام نستنتج أن إلباف لم يسبق لها وأن تحالفت مع أعراق أخرى، لأن حياتهم يا أصدقاء كانت بعيدة كل البعد عن التعايش مع الآخرين. ولهذا هارالد عرض على حكومة العالم الانضمام لهم لفتح إلباف عن العالم. وبالتالي يا أصدقاء هذه الجدارية أو الجزء على اليسار هو المستقبل الذي سيسيطر فيه إيموساما على المادر فليم ويستغلها لتقوية نفسه في الحرب الأخيرة. فلا تنسى أن لقاءهم في العالم الثالث سيكون أكيد. وهنا نتحدث عن جميع الأعراق والشعوب والتي ستلتقي بعد حلول الفجر. وإن عدنا مرة أخرى لغلاف الفصل 446 فإن تشوبر هو الوحيد الذي يرتدي خوذة وعليها قرون، وكذلك يحمل رمحا غريبا يشبه رمح إيموساما. وإن دققت في هذا الطرف أولا يذكرك في شيء ما رأيناه في جدارية هارلي، ألا هو الرمز الموجود على الثعبان. فما رأيكم يا أصدقاء في هذه النظرية؟ وهل ثعبان اللهب المستعر سيكون بجانب إيموساما؟ أخبرونا تحت في خانة التعليقات، ولا تنسوا اللايك النشر والاشتراك، ولنلقاكم في طبخة ثانية إن شاء الله.